السلام عليكم. مازلنا مع الكلاس باسكو منين راني ندير كلاس راني نسيي معاكم يعني باش مام تعرفوا اسكو يخرج ولا ما يخرج، يخرج ملي بنين ما يخرجش بنين. كيما راكم تشوفوا لهنا بعد ما درتو راني راح دوكا نعاود نبارطاجي معكم لا فيديو. هنايا عندي لا فريز هذه كانت عندي، عصرتها بالبغا، ميكسيتها مليح مليح بالبغا، ومن بعد خليتها دو كوتي وخليتها تبرد مليح مليح، يعني بردت الماكسيموم قريب ما تتكونجلا. الحليب ثان بريسك بدا يتكونجلا كيما راكم تشوفوا تكونجلا لي هنايا. وعندي لا شونتيي كيما حكمت ان ريسيبيون درت فيه لا شونتيي اللي هي كيله تاع شونتيي مع كيله تاع حليب مع كيله تاع لا فريز المرحيه هذيا، يعني درت كيله. تحبي ديري كاس، تحبي ديري كيما حبيتي ليسونسيال، تكونوا كامل كيف. نكمل هنا معاكم، راكم تشوفوا بلي راني حكمت لا شونتيي مع الحليب، راح نطلعهم كيما العاده وين تطلع بماكسيموم هذيك الحليب مع لا شونتيي. نكمل يعني انا نحب ندير بال شغل نطلع بلا فيتاس تاع الميكسور، نطلعها بشويه يعني 1 2 يعني سي سويت. نكمل هنايا كيما راكم تشوفوا نطلعها كامل هذيك ال واسمها هاد لا شونتيي والحليب، يعني حاجه راكم والفتوها هنايا معايا تاع نطلعوها لو ماكسيموم ونشوفوا بلي ماهيش تهبط. كي نشوفوا بلي ماهيش تهبط هذيك الشونتيي معناها راهي واجده نخدم بها. بعد ما طلعت لي لا شونتيي نحكم هذيك لا فريز. كما قلت لكم تحبوا فريز بون، جربنا حنا مع بعض، جربنا اليوم انا جربنا لا فريز، جات بنينه بزاف يعني بعد ما كليناها باش حطيت لا فيديو. جوست كان خاصها شويه سكر، يعني ما نكذبش عليكم كان خاصها شويه سكر، يعني دو بريفيرونس لو كان زدت لها شويه سكر، سينو سكر غلاسي ما عمباليش. ليسونسيال لو كان زدت لها شويه سكر كانت تجي بنينه فوق اللازم. مي انا قلت باسكو راهي لا فريز ضغط شويه لا فريز منها قبل ما نخدمها، قلت بلي راهي شويه لا فريز ناقصها سكر مع لا شونتيي تجي جوست، مي هكاك ما جاتنيش بزاف حلوه، جاتني شويه. نكمل هنايا نطلع على لا شونتيي، راكم تشوفوا بلي راهي بدات تخفاف لي بزاف هذيك لا شونتيي، مي نو. نكمل نطلع يعني ندير واحد 2 مينوت ولا، وانا نطلع باش تزيد تشد روحها، من بعد نحبس. هنا نكمل بعد ما نشوفها بلي بدات تطلع نديرها في الكونجيلاتور، نخليها 2 سوايع 3 سوايع ونعاود نولي ليها. هنا بعد ما جازو 2 سوايع ونص انا حنعاود نطلعها، يعني نعاود بالباتور نعاود نضربها كيما راكم تشوفوا، نعاود كامل. يعني اذا لقيتيها بلي تاعك جمدت لك بزاف باش ما يخسرلكش الباتور، سي خدمي كيما راكم تشوفوا هكا راني نجبد فيها باش تسترحى لي مليح، يعني تميكسي لي مليح. نكمل نضربها مليح مليح. تحبي تخلي غير هذه المره وديريها في لابواط، تحبي تزيدي لها 3 فوا كيما حبيتي. انا درت لها غير هذا مكان، يعني الاولى كي طلعتها والزوجه هذيا و سي بون. دوكا نشوف كاش ما اون بواط، يعني هذوك لي بواط تاع لي غلاس ندير فيهم، وهذه هي. نجيب لابواط ونجيب لا سباتول باسكو سباتول بزاف تعاوني، ما تخليليش المهم كيما راكم تشوفوا كيف راهي مسحت لي كامل بلا ما تعييني. ونجيب لابواط تاع لي كلاس وندير فيها كي شغل تحبوا تخدعوا العباد. في لي بواط هذوك ما يبانوش اسواق خدمتهم باسكو تاع تاع الزنقه يجو كيما هذوما لي ميم، اون بليس يجي فيهم الكو تاع الزبده.
يعني تبداي تشمي في الزبده وتحسي ثاني كي تاكليها تحسي في لسانك الزبده. الو نخدموها في الدار وما فيهاش الزبده وهما كيف خير ما بون ماشي تاع الماشينه نحكي على تاع لي بواط. تاع لي بواط هما اللي فيهم الريحه، مي تاع الماشينه نو ماشي كيف باسكو لازم لهم هذيك لا ماشين. نديرها في لابواط ونخليها نعاود نرجعها للكونجيلاتور. نديرها نخليها واحد اون نوي، يعني اون نوي بلوس دو 8 اور نخليها في الكونجيلاتور هكاك باش يجمد لي مليح و كي نكون نخدم فيه ما يعينيش وما يذوبليش بيه فيه وكاع، يعني بلوس دو 8 اور في الكونجيلاتور. نخليكم تشوفوا راني راح دوكا نديرها في لابواط ونخليها وهذا مكان. هنا بعد ما جازو 8 سوايع خليتها ليدا كومبلي مع يعني غير نقولوا خليتها واحد 12 هكاك، خليتها باش جمدت لي مليح مليح. هنايا حكمت المغرفه كيما راكم تشوفوا وراني نخدم بها. يعني هذه المغرفه دائما نقول لكم بلي لازم ديروها في الماء باش ما تلصق لكم ثانيكا باش ما تتقساح لكمش. هكا راني راح ندير جات زين شابه كيما قلت لكم، خاصها غير هذاك شويه تاع غير هذاك شويه تاع السكر لو كان زدت لها السكر، مي انا كنت دايره بالي بلي مع لا شونتيي جوست مي نو، يعني اذا درتي لها فريز زيدي لها السكر. كما راكم تشوفوا هنايا جات شابه بزاف، يعني ميم ديكوراسيون تحبي تحطيها يعني كمقبله ولا تجي بزاف بزاف شابه. كما راكم تشوفوا هنايا لا فيديو تاع اليوم خلاص، نتمنى تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنساوش لايك لا فيديو، نلتقي فيديو اخر ان شاء الله. سلام.